السلام عليكم اخواتي متابعات قناه وصفات تيفي. كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم غنوجد معكم واحد التحليه اللي كتجي رائعه وسهله، يعني ما كنحتاجوش فران، يعني كنوجدوها كندخلوها للثلاجه تبرد. اليوم غنوجدها بالضروري نشاركها معكم. هنا عندنا بسكوي، انا هرمشتو، يعني ما طحنتوش كله، هرمشتو هكا. بسكوي درت هاد النوعيه هادي، خديت الكميه، خديت 5 تاع درهم. استعملوا اي بسكوي بغيتو. انا هذا كيجيني بنين، يعني كيجيني احسن من النوعيات الاخرين. ديروا داك الداير، ديروا اللي بغيتو، المهم يكونش فيه شي حاجه، يكون شوكولاط ولا يكون عادي. هنا عندي 3 معالق ديال المايزينا نشا، اللي بغات تبدلها بكريم باتيسيال غبره ديرها ماشي مشكل. هنا عندي 2 معالق سنيده على حسب الذوق، يعني يدير معلقه ولا 2 ولا اكثر اللي بغى. انا درت هنا 2 معالق عامرين. هنا عندي الشوكولاط، هنا عندي الشوكولاط المربع العادي. انا هنا عندي 10 القطع، عندي 10، يعني عندك من 5 حتى الفوق، يعني ندير 5 حبات حتى الفوق. هنا عندي 10. هنا عندي نص سيطر ديال الحليب. هنا عندي واحد الساشيه ديال كاكاو، الا عندكم داك كاكاو عبار يعني داك غنديروا معلقه. وهنا عندي الزبده، غندير تقريبا واحد 3 معالق ديال الزبده نديرها في البسكويت. بغيتو ديروها دايبه ديروها. انا عندي سيحه مطلوقه من حراره المطبخ، لا ما غندوبهاش. اول حاجه غنبداو بها هي البسكوي. كنفوتوه هرمشوه بحال هكا، يعني ما طحنوش هكا باش كيجي زوين، ما داك كيبقى مقرمش. التحليه كتجي بنينه هكا مقرمشه. غنضيف على هاد النار 3 معالق ديال الزبده. هكا جوج 3 صافي. بغيتي دوبوها غنبقى نخلط بحال هكا. كنتمنى تجربوها، هي رائعه باخص الدراري الصغار. انا ولدي كبير عزيز عليه بمناسبه النجاح ديالو، درت نصايبه ليه احسن من نصايب ليه مثلا شي كيكه هكا بلا كريم ولا شي حاجه. هذه كتجي ساهله وكتعجبو بزاف. كتلاحظوا بسوي كيشرب هذيك الزبده، يعني ما تكثروش الزبده بزاف، ماشي ضروري بانها هكا ديروها كتقولوا راه غتولي بحال الكوره ولا. 3 معالق. كاين اللي كيدير العسل، انا الزبده كتجيني احسن. غناخذ المول ديالي، انا استعملت هذا المول. استعملوا اي مول ديال الدجاج ولا اي حاجه كان، ماشي ضروري هذا اللي كيتحل ولا كيتسد، ماشي ضروري. او نوضع فيه البسكويت ديالنا. ونبسط البسكويت على المول. انا هذا المول كيهز ليا قلت لك 5 تاع البسكويت تاع درهم. كتجيني طبقه مزيانه، يعني ما كثيره ما قليله، يعني ماشي غليظه. الا بغات دوبل المقادير دوبل، بغات دير شي مول كبير دوبل المقادير. كنبسطو على هذا الشكل هذا قادو مزيان. هذا الشكل هذا انا غندخلها المجمد ها باش تشد راسها مزيان، حتى نوجد الكريمه باش نديروها فوق هذا البسكويت. تلاقاو فيما بعد. ملي وجدنا البسكويت ديالنا درناه في الثلاجه، ندوزو دابا نوجدو الكريمه. هنا عندي نص سيطوط الحليب كما قلت لكم، نص سيطوط الحليب. غنضيفو ليه 3 معالق ديال النشا، دقيق النشا. اللي بغات تستعمل كريم باتيسير تستعملها، اللي بغات. 3 معالق. هنا عندي ساشي تاع كاكاو. هنا عندي 2 معالق ديال السنيده. السكر على حسب الذوق. بالنسبه للشوكولاط غنخليها اخر حاجه، يعني حتى تعقد لينا الكريمه توجد عاد نضيفو الشوكولاط. نخلطو هاد المكونات مزيان حتى ما تبقاش لينا داك الكويرات.
تاع النشا والكاكاو. انا نحركها مزيان ونديرها فوق البوطه كتبدا تعقد ليا. نتلاقاو ان شاء الله. كتلاحظوا اخواتي انا وضعتها فوق البوطه، غنبقى نحرك كنحس بها باش كتقاد. الساعه ان شاء الله نكملوا المراحل. ضروري تبقاو تحركوا باش ما تلصقش لكم في القاع وتحرق، تبقاو ضايعين. اخواتي اللي بغات دير المول الكبير يمكن لها تضاعف المقادير. انا نبقى نستمر هكا تحريك حتى تعقد ليا. نتلاقاو ان شاء الله نكمل الوصفه ديالنا. كيف كتلاحظوا اخواتي هاي الكريمه ديالنا عقدت على هذا الشكل هذا، يعني ما تخليوهاش تعقد اكثر. دابا غنضيف الشوكولات ديالي. هنا عندي 10 مربعات، ثم على حسابي انا عندكم قلت لكم من 5 القطع حتى الفوق. كل ما كثرتو كتجي بنينه. الشوكولات اللي بغيتو، يعني الشوكولات العادي ولا فيه شي كراميل ولا شي حاجه اللي كان عندكم ديروه، هو يكون حل. غنبقى نحرك بحال هكا تنحس كاع الشوكولات راه داير مع الكريمه سخونه وغيذوب دغيا. الشكل ديال الكريمه كيولى. ها البسكويت ديالنا خرجته من المجمد. دابا غنضيف عليه الكريمه على الشكل هذا. ضروري تحركوا تذوب الشوكولاط. كيف كتلاحظوا ساهله التحليه، يعني ما كتبغيش واحد المجهود ولا مقادير بزاف، يعني توجدوها في اي وقت توجدوها. مع دابا الحال سخون بالنسبه لهذا الصيف هذا. غنوزع الكريمه كلها على البسكويت. على هذا الشكل هذا تلاحظوا. انا نخليه هنا يعني برا الثلاجه حتى نحسوا بها دفات درجه حراره المطبخ، عاد ندخلوها للثلاجه. الاخت اللي زربانه تخليها حتى تاخذ درجه حراره المطبخ وتدخلها المجمد، يعني راه دغيا كتشد في راسها. كتعرفين الكريمه فيها مايزينا، راه دغيا كتجمع، يعني دغيا كتشد في راسها. انا نخليها حتى تدفى عاد ندخلها الثلاجه تقريبا مع حد ساعه، ساعه ونص، ساعتين. يعني كل ما خليتوها تشد في راسها مزيان يكون احسن. ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي ديال التحليه تاع اليوم. نتلاقاو فيما بعد. ها الشكل النهائي ديال التحليه اللي وجدت اليوم. كتجي على هذا الشكل هذا كيف كتلاحظوا. كتجي رائعه وسهله التحضير بمكونات بسيطه. انا قطع لكم واحد الطريف. اخواتي اللي بغا يدير الحجم كبير يضاعفوا المقادير. كيف كتلاحظوا اخواتي كتجي على هذا الشكل هذا. قاعده صوبناها بالبسكويت بعد الكريمه من الفوق. كتجي رائعه. كتجي ديك القاعده ديال البسكويت هشيشه، حيت البسكويت ما طحناش كله، خليناه هكاك فيه طريفات.
كنتمنى الوصفه تاع اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم. الاخوات اللي اول مره كيشوفوا القناه يشتركوا ويفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلهم كل جديد، وبالصحه والراحه.